أصل الكلمة. أصل الكلمة. عسلمة بيكون في أصل الكلمة، وكلمتنا لليوم باش تكون التركنا. ثم شكون يعرفها وشكون ما يعرفهاش، هذاك علاش خرجنا للشارع وخذينا آراء بعض المواطنين. تركنا نجم تكون تركية، تركنا ما نفلسنا هذا بالليل بعد على البلاد. زغوانية من سغوي، نسمح برشا يقولوها في سغوي، أفغمو معناها فلسنا حاجة هكا. نجم تكون مزيغية أمتا تركنا أمتا نجم تكون معناتها كما نقولوا نحن جينا في بلاصة وركشنا كما كلمة ركشنا. تركنا معناها جاية من تركة ولا جاية من تركونا ولا شنية بالضبط، معناها تركونا معناها حطونا على جنب ولا خلونا مع شنية ولا تركة ورثة. الأجوبة كانت متنوعة والأغلبية أعرفها هكا شوية شوية، وتوا أنا باش نقولكم إيش هي أصل الكلمة. كلمة التركنا هي اسمها على جسمها، معناها جاية من تركيا الكلمة، ومعناها الأصلي هي إفلسنا. ووقت اللي تركيا احتلت تونس وجاء وقت لمين الجبال، يعني وقت اللي العباد يلزمها تدفع الضرائب، الناس كانت فقارة برشا وتزيد عليهم الجبال، ومن هنا الناس ولاو يقولوا التركنا. هذيك هي أصل الكلمة، وكانت معكم أروى غيث ومتابعة ممتعة لبقية برامجنا. أصل الكلمة. أصل الكلمة.